خالتي تكلم واحد متزوج وسبق انها اتصلت عليه. يا ويلي يا عيال ابغى اشرب مويه. هذه تضحك. اهلين عبودي، هذه بنت صوتها مره خشن. طيب هذه بنت صوتها مره خشن والكل يطقطق على صوتها، وصار لها مده، واسكت يا ابن الحلال. اوكي، وصار لها مده تدور على دكتور بالانستغرام يعالج خشونه صوتها. طيب ابغى ادق عليها ابغى اسمع صوتها. اي طبعا حتسرسح. حتسرسح. اوكي لحظه. لها لحظه. هذه بنت صوتها مره خشن اللي الكل يطقطق على صوتها، وصار لها مده تدور على دكتور بالانستغرام. انا قمت اتفل واجد يا ابوي. الدكتور بالانستغرام يعالج خشونه الصوت، وهي الان ما خلت دكتور، ما خلت دايركت دكتور، ما حطت رقمها فيه وتبي اي وسيله توصل لحل صوتها. لكن مرت فتره وهي تنتظر احد يدق، فانا ابغاك تتصل على اني انت دكتور. وهي ترى مره اسلوبها انقلب مع الصوت لدرجه ما تفرق اذا كلمتها بالمذكر. صوتها خشن. خلينا نسمع صوتها. ايوه ويطلع وتطلع بنت. ايوه اس مو انت، مو قاعد اناديك يا محمد. صار 5 4. خلينا نشوف صوتها خشن. خلينا نشوف. صلوا على النبي، اذكر الله. كذب واضح. ايش عنده كونان؟ ايش عنده الكلب البوليس اللي شم السالفه؟ الو الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. دقيقة بس. ثواني بس الله يعطيك العافية. اي هذا ولد. هذا ولد ولا بنت؟ لا لو طلع بنت. لا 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 لا. دقيقة. استغفر الله. لا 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 لا. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا ولد. مو انت، معليش، العذر والسموح. اوكي. اهلين. معليش الصوت ادري بس انا بنت. ها؟ اهلين. معي. انت بنت ولا ولد؟ لا بنت. ونعم ولد. انا ادري اكيد من الصوت تحسب من الصوت. انا مدري. انا عندي في الدايركت انه انت مرسله انه اي دكتور. اي معك الدكتور خالد. حياك الله. الله يحييك. الحمد لله. اخيرا. ايوه انت تعالج اصوات الخشنه صح؟ احنا نعالج اصوات الخشنه، بس انت صوتك شاورما يا بعد راسي. كم عمرك؟ حتى ضحكة سيلفر يا بعد راسي. لا صدقات يقولوا. اوكي معليش، انا الدكتور انه دمي خفيف زي كذا. انت متاكد انك انت بنت؟ حتى الضحكه لا اله الا الله تسد النفس. لا اله الا الله. قاعد تضحك على خيابتها. لا حول ولا قوه الا بالله. منطقه انا هبله. أول مرة أشوف واحد يكرع ويضحك. والله شكرا اعطيتك وجه. اوكي. لا بس تسمحي لي بس اني اخذ خليني بس اخذ منك كم عمرك؟ 20. ما شاء الله. عمرك 20. 20 سنة. جامعية.
انت الوحيده اللي في عائلتك يا ابن الكرفس، يا ابن ايش؟ مو انت، الله يعطيك العافيه، لان عندي ببغاء اهبل في العياده هنا. كم عندك كم لحظه، كم عمرك؟ عمرك 20 سنه؟ 20 سنة وجامعية، ولي فترة يعني من وانا صغير صوتي كذا. ايش السبب؟ ما ادري، انا كان اول فيني لوز، ولما شلته صوتي انقلب. كان فيك لوز؟ المفروض ينعم ايوه لوز، بس المفروض كان يعني يصير ناعم يعني زي اي بنت. طيب كيف الله يعطيك العافيه اتاكد انه انت بنت؟ تفصص يعني. ايش؟ كيف اتاكد اني بس عادي اجيك العيادة وتتأكد. انت وين، في الرياض؟ لا انا بتبوك، بس يعني بروح الرياض. يعني اذا حصلت ان شاء الله عيادة يعني تقدر تساعدني زي كذا بروح، والله لو باخر الدنيا اهم شيء عيادة تنقذني من هالصوت. دقيقة بالله. طيب ادور لي حل يا اخوي. اوكي. طب ممكن اسألك سؤال بس بعيد عن هذا، انت بوية؟ لا والله معتق. ايش رايك؟ يعني بنت بس الصوت هو اللي مخرب لي. الو. والله صوتك مرة يعني يعني ما في علاج؟ لا في علاج ان شاء الله، بس انا اول مرة تمر علي حالة زي كذا. الله يكتب عليك يا رب. المشكلة انا وخواتي كنا بدنا علاج. دقيقة، لحظة. اصلا انا اقول لكم، اوكي لحظة. هذا رقمك انت؟ ايوه. اجل نخش نمبر بوك يا ولد. اوكي اتكلمي يا بعد راسي، كملي. ايوه احكي لي عن ظروفك. تقيس الصوت ولا كيف؟ ايوه اتكلمي كيف. الله يسعدك لا تطقطق. لا ما اطقطق يا بعد راسي. لا في علاج. اوكي. طيب ايش العلاج اللي يعني تفكني من هالصوت؟ ديتول. لا لا دقيقة، الله يطول في عمرك، دقيقة. الحين الدكتور ولا وش؟ دقيقة بس دقيقة. وقف. اهلين اختي. اسمك ريم؟ ايوه. ليكم شاكين باسمي بعد. بس بحسابي يعني عمي طلعت بنت. وطلع اسم استغفر الله تستهبل. ايوه اوكي سمي يا بعد راسي. امري. ايوه اسمي ريم. اي اوكي. في عندنا لا ما ادري والله. انت كيف صرتي كذا؟ انت وش، انت كان صوتك ناعم بعدين صار فيه كذا ولا وشو؟ والله لا يعني قبل كنت اسمع اساسا، ولقيتني ما سمعت، بس لما سويت العمليه وكذا صرت اسمع بس الصوت كذا طلع. يمكن من الربو، بس ما اتوقع ان الربو يعني يخليك كذا بزياده. يعني انت بنت انت كم صار لك كذا؟ وانت صار لك الله جبنا كسرنا رقمه مسكفه والله. منذ كابتشر وانا كذا. اوكي. طيب كم صار لك انت كذا في ذا الحاله؟ كم سنه؟ كثير والله. طيب ان شاء الله انه يا رب باذن الله انه تصير امورك طيبه اختي انت. امين الله يسمع منك. امين. الحين باي عياده يعني؟ انا اسف، انا والله مو بعياده. اجل. انا حيوان. اي والله انا اسف. والله اني اشك. والله العظيم انت دكتور ولا تستهبل علي؟ بعرف انت دكتور ولا تستهبل علي؟ احنا كنا نحسب انه انت اللي قاعد تستهبلي علينا، بعدين طلع انه انت اللي قاعد تستهبي انه احنا
بطتكم تقدر بطتكم تبطت بطتنا. طيب ان شاء الله باذن. طيب شوفي طال عمرك، شوفي انا اللي اعرفه واللي انا متاكد منه بالنسبه للاصوات اللي تيجي كذا بالنسبه للهذا. انا اتذكر انه ايش؟ شكل الدباغ. الو معك لا تقولي يا ولد. ايش؟ ايوه وش الحل؟ عمي معقولة بنت؟ يلا خذ لك. استغفر الله، ما يصير استغفر الله، ما يصير شزيه والله ما يصير. شو لا ما يصير. شو خلنا نخش على القصة الثانية.